انا normalement كنت الخميس كنت طلع لتونس، الخميس اللي فات صرا واحد les problèmes باش يبيعوا joueur باش نكاليفا. انا normalement يبيعوا كسموه كوليبالي، كوليبالي ولا اي joueur باش نكاليفا انا. باهي بغداد، يعني علاش يعني مسؤولية الترجي ربطوا المسالة انتدابك بتفريط في لاعب اخر؟ يعني علاش ما تمش انتدابك ثم معناه يسرحوا لاعب اخر؟ فهموا مع ال manager تاعي، وانا مازال ما عيطوليش، عيطوا ال manager تاعي، اتفقنا كل شيء، كل التفاصيل اتفقنا على العقد، على كل شيء. باهي بغداد، يعني راجت اخبار في الصحف الجزائرية انه حتى في مواقع انترنت يعني اوروبية على انه فريق ليفسكي صوفيا البلغاري اتصل بيك وعنده عرض رسمي يعني مقدم ليك انت بغداد. راهم intéressés باش يدوني، هما intéressés بزاف، وانا غادي نشوف مع l'agent تاعي، مع ال manager، نتفاهم على الشكاية ما كان. انا motivé باش نلعب مع الترجي التونسي، بصح اذا ما ربي ما كتبليش نروح لبلغاريا معايا. كي اتصلوا بيا راني نطلع ونسني ال contrat تاعي. في صوره اتصال هيئة الترجي بغداد، بغداد ان شاء الله يكون لاعب الترجي التونسي. ان شاء الله ربي، ان شاء الله ça fait plaisir. d'ici الوقتاش ان شاء الله تتحدد الوجهة نتاعك ان شاء الله؟ بالك jeudi.